حزب النصر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بسطوة جبروت قهرك، وبسرعة إغاثة نصرك، وبغيرتك لانتهاك حرماتك، وبحمايتك لمن اهتمى بآياتك، نسألك يا الله يا قريب يا مجيب يا سميع يا سريع يا جبار يا متكبر يا قهار يا شديد البطش، يا من لا يعجزه قهر الجبابرة ولا يعظم عليه هلاك المتمردين من الملوك الأكاسرة والأعداء الفاجرة، أن تجعل كيد من كادنا في نهره، ومكر من مكرنا عائدا عليه، وخفرة من حفر لنا واقعا هو فيها، ومن نصب لنا شبكة الخداع، اجعل يا سيدي مساقا إليها ومصادا فيها وأسيرا لديها. اللهم بحق كافها يا أينصات، اكفنا هم العدا ولقهم الردى، واجعلهم لكل حبيب فدا، وسلط عليهم عاجل النقمة في اليوم وغدا. اللهم بدد شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم أقلل عددهم، اللهم فل حدهم، اللهم اجعل الدائرة عليهم، اللهم أوصل العذاب إليهم، وغل أيديهم، واربط على قلوبهم، ولا تبلغهم الآمال. اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأعدائك، انتصارا لأنبيائك ورسلك وأوليائك. اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك. اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا. حاميم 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 حاميم، حم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون. حاميم عيون سين قاف، حمايتنا مما نخاف. اللهم قنا شر الأسفاء، ولا تجعلنا محلا للبلوى. اللهم أعطنا أمل الرجاء، يا هو يا هو يا هو يا من بفضله نسألك العجل العجل العجل، إلهي الإجابة، يا من أجاب سيدنا نوحا عليه السلام، يا من كشف الضر عن سيدنا أيوب عليه السلام، يا من أجاب دعوة سيدنا زكريا عليه السلام، يا من قبل تسبيح سيدنا يونس بن متى عليه السلام. نسألك بأسرار هذه الدعوات المستجابات أن تتقبل منا ما به دعوناك، وأن تعطينا ما سألناك، أنجز لنا وعدك الذي وعدته لعبادك المؤمنين، أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أنجز لنا وعدك الذي وعدته لعبادك المؤمنين، أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أنجز لنا وعدك الذي وعدته لعبادك المؤمنين، أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله أكبر، سيف الله قاطعهم، وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سلام على نوح في العالمين، استجب لنا آمين، استجب لنا آمين، استجب لنا آمين. فقطع دابر القوم الذين ظلموا، والحمد لله رب العالمين. فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم، كذلك نجزي القوم المجرمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما، والحمد لله رب العالمين.